السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الطلبة في محاضرة جديدة من محاضرات الدوائر الكهربية، وهي المحاضرة رقم 3 في شابتر بيزك كونسبت بعنوان سيركت إليمنت. وهذه طبعا بعض كومبوننت اللي هي بتشكل عناصر أساسية للدائرة. إذا أنت بتلاحظ هذا كاباسيتور، هذا برضو كاباسيتور، هذه ريزيستنس. بعرفش اذا كان في هنالك ملف، واكيد لو اطلعنا على الصوره الكامله حيكون في عندي ايضا باور سبلاي. طبعا هذه المحاضره بتيجي ضمن اللي هو محاضرات الوحده الاولى، واجت هذه المحاضره بعد ما صار عندنا مفهوم شامل على موضوع الالكتريك تشارج، الالكتريك كارنت، والالكتريك بوتنشال، والالكتريك باور. وكلمه الكتريك من هالمطالعه مش هنقولها، هنقول فولتج، كارنت، تشارج، كارنت، لانه كلهم في مجال التيار الكهربي. السيركت إليمنت، هذه الصورة بتختصر لك بشكل مبسط البيزك سيركت إليمنت. ايش بتشوف امامك؟ بتشوف ما امامك ريزيستور والرمزها اللي هو الخط المتعرج. بتشوف امامك الكاباسيتور وعبارة عن خطين متوازيين. بتشوف الاندكتور اللي هو الملف، وبتشوف حاجة بسموها اللي هو اللود ريزيستنس والفاريبل ريزيستنس والباتري والفاريبل كاباسيتور والساينوسويدال فولتج سورس للترانزستور والدايود والجراوند. اي دائره كهربيه تكون مكونه من العناصر الاساسيه هاي. بيجي بعد ذلك اسلاك التوصيل، بيجي بعد ذلك السويتشز، بيجي بعد ذلك اللي هو ادوات القياس وادوات الرصد. اما البيزك سيركت اليمنت اللي هي ريزيستورز، باور سبلاي، كاباسيتور، اندكتور، وبتقدر تقول الدايودز اند ترانزستور. لكن احنا حقيقه لن نخرج في اول 3 شباتر عن المقاومه والباور سبلاي. اما في الشابتر الخامس والسادس حندخل الاندكتور والكاباسيتور، وفي الكورسات المتقدمه حتدخلوا الدايود والترانزستور. سيركت إليمنتس، بعض التعريفات الأساسية نجلبها لهذه المحاضرة لهدف إنها مهمة. An element is the basic building block of an electric circuit. لما أنت بدك تبني دائرة كهربية فأنت بلزمك قطع، هذه القطع اللي هي الكومبوننت بنسميها الإليمنتس، وهي جزء الذي يكون اللي هو الإلكتريك سيركت. زي لما بدك تيجي تبني بناية فبتجيب الأحجار تبعتك، هذه الأحجار هي البيلدينج بلوك. ماذا نعني بالإلكتريك سيركت؟ simply the interconnection between the elements. اذا التنتين بودوا على بعض. الاليمنتس هي البيلدينج بلوك اوف ذا الكتريك سيركت، والالكتريك سيركت هي الحلقه الوصل ما بين هذه الاليمنت. احنا حنركز على السيركت اناليسيس في الكورسات الجايه، لانه مطلوب منا ان نعين determining the voltage across each element and the current through each element. يعني هدفنا في هذا الكورس انك كيف تحسب قيمه الجهد وقيمه التيار على كل عنصر من عناصر الدائرة الكهربية. بالنسبة للإليمنتس هنالك two types of elements، تصنف إلى نوعين. زي ما صنفنا الكميات الفيزيائية لكميات أساسية وكميات مشتقة، عناصر الدائرة الكهربية تقسم إلى نوعين. النوع الأول بنسميه اللي هو passive element. الباسيف element هذه في الحقيقة not capable to generate energy، هذه قطع تستهلك طاقة في الدائرة الكهربية، زي الريزيستور، الكاباسيتور اند اندكتور. النوع الثاني بنسميه اكتيف اليمنت، والاكتيف اليمنت هي capable of generating energy، زي الجنريتور، زي البطاريه، وفي المستقبل حتاخدوا الاوبريشن امبليفاير. احنا في هذه المحاضره حنركز على الاكتيف اليمنت ونعرف تصنيفاتها وانواعها، لانه كل الكورس حيتعامل مع الاكتيف والباسيف. والباسيف طبعا حنتحدث عليه كثيرا في المحاضرات الجايه، اللي هو الريزيستور حناخذ عليه 3 شباتر، ومن ثم ننتقل الى الاندكتور والكاباسيتور في اخر شابترين. لكن المفتاح الرئيسي تبعنا اللي هو مصدر الطاقه المستخدم، والذي يقع تحت مظله مين؟ الاكتيف اليمنت. اذا انت لما تسمع عنصر دائره كهربيه باسيف اعرف انه هذا مستنزف للطاقه، بياخذ طاقه ولا يولد طاقه، ولذلك كانت الباور تبعته بالموجب. اما بالنسبه للاكتيف اليمنت لقينا انه هي اللي مصدر الطاقه والباور تبعتها بالسالب، وهذا الكلام طبعا درسناه في المحاضره اللي فاتت.
نيجي الآن لموضوع السورس اللي هي الأكتيف إيليمنت. The most important active element the voltage and current source. ايش معنى voltage and current source؟ مصدر الجهد الكهربي ومصدر التيار الكهربي. زي ما قلت لك انت لا تستطيع انك ترفع الماء من الاسفل الى الاعلى الا اذا ادخلت مضخه، والمضخات طبعا انواع، لكن احنا هنا بندرس كهربيه. ايش اللي بنحركه؟ تشارج، الكترونات في ماده الموصل. المضخه اللي بتحرك هذه هي نوعين، اما فولتج سورس او كرنت سورس. These are generally deliver power to the circuit. هي مصدر توليد الطاقه في الدائره الكهربيه. Types of source، في عندك نوعين. النوع الاول بنسميه independent. independent يعني مستقل، بطلع لك قيمه ثابته ولا علاقه لهذه القيمه باي قيمه اخرى على اي عنصر من عناصر الدائره الكهربيه. في عندك من الاندبندنت فولتج سورس وكرنت سورس. الاندبندنت فولتج سورس بيعطي لك 12 فولت وقيمته تبقى 12 فولت لعند ما تنتهي عمره، زي بطاريه السياره. او يكون عندك كرنت سورس وظيفته انه يطلع لك 2 امبير مهما كان الفولتج المستنزف في الدائره او المطبق على الدائره. اذا كان النوع الاول اسمه اندبندنت، فالنوع الثاني اكيد اسمه ديبندنت، المعتمد. هذا المعتمد برضه في عندي فولتج سورس وكرنت سورس. انا حطيت لك الخريطه هذه عشان تعرف حالك لما تتعامل مع الانظمه المختلفه لمصادر الطاقه تعرف هي وين، لانه في الدائره الكهربيه سنرى كرنت او dependent current source او independent voltage source او independent current source او dependent current source. ولما بقول dependent اي انه معتمد على، فالفولتج سورس ممكن اللي بيتحكم فيه تيار او جهد، والكرنت سورس ممكن اللي بيتحكم فيه تيار او جهد. اذا انت صار عندك نوعين اندبندنت واربع انواع ديبندنت. اذا انت بتتكلم على 6 انواع مختلفه من الباور سورس ان ذا سيركت. طيب خلينا مع بعض الان نمسك الاندبندنت لانه هم عددهم 2، نتكلم على الفولتج سورس لحال، نتكلم على الكرنت سورس لحال، ثم ننتقل في نهايه المحاضره على الديبندنت كرنت سورس ونشوف الرمز اللي حيستخدم لتمثيل كل نوع من هاي الانواع. اتفقنا؟ طيب الاندبندنت كرنت، الاندبندنت سورس، وانا حطيت هنا ايديال عشان اقول انه هذا مثالي، وحوضح لكم ايش معنى كلمه ايديال في حينه. لكن العنوان ايش بتكلم؟ على الاندبندنت سورس. الايديال اندبندنت سورس هو عباره عن اكتيف اليمنت، مصدر للطاقه، provide specific voltage or current. ايش معنى كلمه specific؟ قيمه محدده من التيار او الجهد للدائره الكهربيه completely independent of the other circuit element. ايش ما تكون العناصر الثانيه هو بتغيرش. وهذه اغلب الدوائر الكهربيه اللي تعاملنا معاها في السابق كانت عباره عن ايش؟ independent voltage source. كان يقول لك افرض ان فرق الجهد هو 12 فولت، احسب الجهد المطبق على كل عنصر من عناصر الدائره الكهربيه باستخدام قانون كيرشوف وما قيمه التيار. قد ما يكون قيمه التيار قد ما تكون قيمه فرق الجهد على المقاومات الثانيه، جهد البطاريه ثابت 12 فولت. يرمز للفولتج سورس من النوع الاندبندنت المستقل بدائره فيها موجب وسالب. اذا لما بتشوف انت رمز الدائره هذا اعرف انه احنا بنتكلم على ايش؟ اندبندنت سورس. اذا كان بنتكلم على فولتج سورس ففي عندي اشاره موجب وسالب. الموجب والسالب هذا اللو بوتنشال، هذا الهاي بوتنشال. واحنا بكلمه البولاريتي بتهمني كثير عشان لما بتحرك في هذا الاتجاه غير لما بتحرك في هذا الاتجاه، فبالتالي لازم يكون عندي سيمبل. اذا السيمبل المعتمد للاندبندنت فولتج سورس از او سيركل فيها موجب وسالب. هذا بيشير الى دي سي فولتج او اي سي فولتج، سواء اي سي او دي سي. اذا شاهدت
هذا الرمز، فهذا ايضا للاندبندنت فولتج سورس، ولكن فقط من النوع الدي سي. وفي الكتاب اللي احنا مستخدمينه مش حتشوف هذا الرسمه كتير، دائما وابدا الرسمه المعتمده مين هي؟ هاي. هذه كنت اخذها زمان لانه ما كانش عندك غير عنصر طاقه واحد اللي هو مين؟ البطاريه. فبالتالي كان اللي هو الشرطه الصغيره والكبيره هذه بتشير لك الى الخلايا، لأن البطاريه من ايش مكونه؟ من الواح من الرصاص والزنك ورا بعض، هذه هي الخلايا. السالب اللي هو الصغير والموجب هو الكبير. زي ما قلت لك هذا يستخدم فقط للتيار للجهد المستمر. اما اذا انت بتتكلم جنرال، مستمر والمتردد بياخذ دائره وفيها اشاره موجب وسالب. اما بالنسبه للكرنت سورس، اندبندنت كرنت سورس، فبياخذ ايضا دائره، ولكن يستبدل الموجب والسالب باتجاه ايش؟ سهم. اتجاه السهم يشير الى اتجاه التيار في الدائره. هدول الرسمه المعتمده لمين؟ للاندبندنت. اذا لما تسمع كلمه اندبندنت المصدر تبعك ايش حيكون؟ عباره عن دائره. طيب نيجي الان نتكلم على الفولتج لحال والكرنت سورس لحال. فالعنوان اتغير، صار ايديال اندبندنت فولتج سورس، اللي هو مصدر جهد مثالي لا يعتمد على شيء، هو عباره عن device which maintain its specific voltage for any load current. مهما كان التيار اللي بمر في الدائره الفولت يبقى ثابت independent، ما بيعتمدش على حدا. A voltage source has specific voltage but the current depends on the circuit and determined through the analysis. اذا انت في الدائره الكهربيه لما انا برسم لك دائره كهربيه ممثله ب عنصر الدائره الكهربيه موجب وسالب، بمر في مقاومه وفي عندك هنا ايضا مقاومه بهذا الشكل. الان طبعا هنا حيطلع منها ايش؟ تيار تيار تيار. قيمه الجهد وقيمه التيار المر في عنصر الدائره لن يؤثر على ال 12 فولت اللي طالع من هاي البطاريه. ولو غيرت المقاومات وحطيت مقاومات ثانيه او غيرت الدائره كلها، ال 12 فولت لن تتغير. لذلك لو انت اطلعت على الرسمه هاي، انت عندك هنا 3 different circuit، بمعنى مقاومات مختلفه في داخل هذه التوصيلات، ولكن مشبوكه على مصدر جهد ideal independent voltage source قيمته 12 فولت لا تتغير. لكن اللي طالع منها تيار مختلف، هذه الدائرة لأنه مقاومتها منخفضة سحبت 2 أمبير، هذه مقاومتها منخفضة أكثر صارت 20، هذه مقاومتها تقريبا أقل بكثير فصارت 100 أمبير، لكن مصدر الجهد يبقى ثابت. نيجي الآن لموضوع الريال والايديال. احنا في الكتاب كله حنتعامل مع مين؟ مع الايديال، هنعتبر انه القيمه ثابته. ايش معنى ذلك؟ لما بقول عندي انا ايديال اندبندنت 12 فولت سورس، معناته قيمه الجهد 12 فولت مهما كانت قيمه التيار المر في الدائره. لو كان التيار 0 1 2 3 4 5 20 امبير، فان voltage is fixed at 12 فولت، الكرنت can have any value. لكن احنا حقيقه في الحياه العامه لما انت بتكون ماشي بالسياره، بطاريه السياره 12 فولت، اول ما بتشغل الضوء العالي الكرنت اللي بمر فيها عالي، فبتحس انه في شيء صار له ايش؟ صار في هبوط في التيار، يعني انخفض شويه. ولو انت حاطط الفولت ميتر على البطاريه حتجد انه جهد البطاريه صار 11.8. لو شغلت المكيف او شغلت اي اجهزه اخرى، هذه عباره عن تيار بيستنزف من وين؟ من البطاريه، فالجهد بينخفض. لذلك في الوضع الحقيقي هو الممثل باللون الاخضر. ايش الممثل باللون الاخضر؟ بيقول لك انه انت كل ما استنزفت تيار اكثر كل ما الجهد انخفض. لاحظ هنا الجهد لما صار التيار كبير بطل 12 فولت، صار اقل شويه، لكن هذا النقصان في الجهد سوف يكون بالنسبه لنا مهمل، لانه حنتعامل جميعا مع حاله الايديال اندبندنت فولتج. لكن انت مش تقول والله الاستاذ خدعنا او الكتاب بيحكيش مع الواقع، لا، انا زي ما بقول لك انت عندك العداد تبع البيت بيعطي لك 230 فولت او 220 فولت، ممتاز جدا. شغل مضخه الميه وشغل الاجهزه اللي في الدار عندك البويلر والكذا، وروح انزل اطلع على الجهد هتلاقيه نزل صار 225. شغل اجهزه ثانيه حينزل اكثر. اذا في بعض الاحيان اذا كان الانخفاض مهول بتروح بتجيب ترانس عشان ترجع الايش؟ الجهد الى القيمه الاصليه.
لكن احنا لما بنيجي نتعامل مع تحليل الدوائر الكهربيه في المنهج تبعنا سنتعامل مع انه شغلت الضواو او طفيت الضواو تحت السياره دائما وابدا ال 12 فولت هي اللي باللون الاحمر بتتغيرش مهما كان التيار المستنزف. اذا in the real world the voltage drop as the current increase. نيجي الان للموضوع اللي بعده اللي هو الايديال اندبندنت كرنت سورس. الاكثر استخداما الفولتج سورس، ولكن في حالات كثيره بيكون انا عندي مصدر للتيار. ايش وظيفته؟ هذا عباره عن ديفايس maintain specific current for any load او any voltage load، اي ان التيار يبقى ثابت. اذا التيار له قيمه واحده، اما الجهد فهو يعتمد على السيركت اناليسيز او على طبيعه الدائره الكهربيه. هنا عندك ثلاث دوائر كهربيه مختلفه. الكرنت سورس اللي انت شريته ثبت لك الامبير على 2 امبير، بالرغم من انه الجهد المطبق عليها كان 10 فولت 75 فولت او 200 فولت، الا ان الامبير ثابت. اذا وظيفه الكرنت سورس انه يحافظ على ثبات التيار بالرغم من تغير الجهود المطبقه، والفولتج اندبندنت سورس بحافظ على فرق الجهد بالرغم من اني ممكن اسحب منه تيارات مختلفه، وهو النوع الاكثر استخداما. لذلك بقول the voltage provided by 2 ampere source varies in each case، اي ان الجهد المستنزف من المصدر مختلف. بالنسبه للايديال والريال التيار يحافظ على 2 امبير مهما تغير فرق الجهد، وهذا طبعا بنسميه انه الفولتج كان هاف اني فاليو ان ذا سيركت، لكن التيار قيمته 2. في الريال كلما زاد الجهد يقل التيار شويه، لانه الباور كرنت باور سورس بيقدرش يواكب الزياده في الجهد ويعطي نفس التيار، فبنخفضه شويه. لذلك ايش بقول؟ in the real current will drop as the voltage increase. لكن احنا سنفترض انه جميع الحالات لما بقول لك independent current source 2 امبير خلص بضله 2 امبير، مش من هنا طالع مش هنستخدم لا ريال ولا ايديال. واضحه الفكره؟ الديبندنت اصعب شويه. ليش؟ لانه قيمته تعتمد على عنصر اخر موجود في الدائره. فمثلا الايديال ديبندنت سورس هو عباره عن active element ايضا provide specific voltage or current that is controlled by another voltage or current in the circuit. خلينا نشوف هذا الكلام ايش بيعني. اول شيء نستخدم رمز الدايموند الماسي هذا في التعبير على الديبندنت فولتج سورس. الدائره للاندبندنت. طب ايش بدنا نحط للديبندنت؟ بدنا نحط له اللي هو الشكل الماسي. موجب وسالب معناته فولتج، سهم معناته كرنت سورس. اذا انت مجرد ما تشوف شكل دايموند في سهم اعرف انه هذا ديبندنت كرنت سورس. لما بتشوف الدايموند وفي موجب وسالب اعرف انه هذا ايش؟ ديبندنت فولتج سورس. والموجب والسالب هذه القطبيه وهذا اتجاه التيار. اذا ميزنا ما بين الاندبندنت والديبندنت في السيركت سواء فولتج او كرنت. الديبندنت سورس هنالك 4 انواع بكل بساطه. انت عندك فولتج سورس وعندك كرنت سورس، هي نوعين. الفولتج سورس بتحكم في اما تيار او جهد، والكرنت سورس بتحكم في تيار او جهد. فصار عندك داخل الديبندنت فولتج سورس او كرنت سورس 4 انواع هما كالتالي. اول شيء اطلع لي على هاي الدائره هنا دايموند. اذا هذا ايش؟ ديبندنت، موجب وسالب هذا فولتج. قيمه هذا الفولتج بتساوي ميو ثابت في في مين؟ في في 1. مين الفي 1؟ هي الجهد على المطبق على الطرف الثاني من السيركت. اذا قيمه الباور سورس الفولتج سورس هذه بتعتمد على جهد مين؟ الدائره اللي جنبها. اذا كانت هذه 5 فولت وهذه كانت عباره عن 2 في 1، الميو ممكن تكون 2 او 3 او 4، وفي الحاله هذه بتصير 10 فولت. لو صارت هذه 3 فولت هذه بتصير 6. لو هذه 6 فولت هذه بتصير ايش؟ اذا قيمه الجهد هنا على مين بتعتمد؟
تعتمد على جهد المطبق اللي جنبها. لذلك هذه ايش بسميها؟ انتبه معايا، فولتج كنترول فولتج سورس. ليش؟ اول شيء هو هذا فولتج سورس، مين اللي بيتحكم فيه؟ الجهد. اذا ايش بقول؟ فولتج كنترول فولتج سورس. النوع الثاني ماذا لدي هنا؟ كرنت سورس. الكرنت سورس هذا مين بيتحكم فيه؟ فولتج. اذا انت عندك هنا قيمه الكرنت مين بيتحكم فيها؟ بيتحكم فيها. ليش انا سكتت لي وهله؟ لانه مكتوب لك الرمز جي في 1. كيف يعبر جي في 1 على تيار؟ يعني انا بدي اقول لك في الشكل هذا، في الشكل هذا عندك انت هنا هذا الشكل وهذا ايش؟ اذا هذا كرنت سورس، مزبوط ولا لا؟ الكرنت سورس هذا ايش قيمته؟ جي في 1. يعني قديش هنا في 1 على القطبيه هذه، على في الدائره هذه، وهنا سالب، اوكي، بده يؤثر على الدائره. قديش قيمه الفي 1؟ هذا حيكون التيار اي تساوي جي في في 1. اذا كانت هذه وحدتها بالفولت، فهذه ايش لازم تكون وحدتها؟ امبير على فولت، مزبوط ولا لا؟ اذا هذه وحدتها امبير على فولت، فالفولت مع الفولت بروح، بضل امبير بيساوي امبير. لذلك اذا كانت هذه وحدتها 2 فولت، هذه قيمتها الجي بتصير 2 او 4، خلينا نقول 4 في 1. الاي تساوي 4 في 1. اذا الاي الجديده تبعتك ايش بتساوي؟ 4 ضرب كام؟ ضرب 2. اذا قيمه التيار اللي بيعطي لي اياه الكرنت سورس هذا عباره عن 8 امبير. وليش ظهرت 8 امبير بالرغم من انه هذه فولت؟ لانه الجي الثابت تبعك هذا وحدته امبير على فولت. طيب ايش بدي اسميه هذا السورس؟ ايش بدي اسميه؟ هذا اول شيء كرنت سورس، بيعتمد على مين؟ على الفولتج. اذا هو فولتج كنترول كرنت سورس، فولتج كنترول كرنت سورس، ويرمز بالرمز VCCS. الحرف الثاني كنترول، الاخير اس والاخير اس. الحرف الاول هو المتحكم، والحرف الثاني هو الباور سورس، نوع الباور سورس. طيب نشوف المثال الثالث ونطبق هذا الكلام. ماذا ارى هنا؟ بلاقي عندي ديبندنت فولتج سورس لانه موجب وسالب والشكل دايموند. هذا فولتج سورس بيعتمد على مين؟ على التيار. اذا ايش اسمه؟ current control voltage source CCVS، current control voltage source. والوحدة المقدار R في I، الار هنا ممكن تكون رقم 5. ايش وحدتها؟ وحدتها ايش بتكون؟ هذا فولتج سورس وحدتها اوم. احسنت. والاوم ما هي الا فولت على امبير. بالضبط. لسه هذا الكلام حناخده المحاضره الجايه، لكن لعند الان انت حتتعامل مع رقم، لكن كن مطمئن انه وحده هذا الرقم جي في في هي وحده امبير، وهي الموصليه، وحنرمز للموصليه بالرمز جي في المستقبل. وبالنسبه للار هذه ايش وحدتها؟ هي الاوم. فلما بتضرب هذه في هذه تعطي لك قيمه فولت، لانه هذا باور، فولتج باور سورس. النوع الثالث، النوع الرابع، ماذا لدي؟ كرنت سورس بتحكم فيه تيار. البيتا هذه ما لهاش وحده، والميو هذه ما لهاش وحده. فبالتالي هذه ايش بتصير؟ اي في 1 بيعطيني تيار امبير او 2 او 3. قيمه هذا التيار المار في هذا العنصر لانه ديبندنت بيعتمد على قيمه اي 1. كانت قيمه اي 1 2، هذا بصير بيتا في 2. كان هذا 3، هذا بصير بيتا في 3. ايش بنسميه هذا؟ هذا اول شيء بطلع عليه ايش هو؟ كرنت سورس. مين اللي بيتحكم فيه؟ تيار. اذا بصير كرنت كنترول كرنت سورس. اذا صار في عندك 4 انواع: فولتج كنترول فولتج سورس، فولتج كنترول كرنت سورس، كرنت كنترول فولتج سورس، كرنت كنترول كرنت سورس، كرنت كنترول كرنت سورس. اذا عندك انت 2 باور بتحكم فيهم، اما جهد او تيار. نشأ عنهم اربع ديبندنت باور سورس. كلمه باور تشمل الكرنت والفولتج.
طب خد بالك معايا وطبق الآن. ماذا نسمي هذا؟ هذا أي نوع من الأنواع؟ عشان أكبر لك الصورة، هذا الشكل إيش هو؟ هذا فولتج سورس. ليش؟ لأنه عندك دايموند في داخله موجب وسالب، فولتج سورس. مين اللي بيتحكم فيه؟ 2 في اكس، الفي هنا فولتج، إذا اللي بيتحكم فيه جهد المطبق على العنصر هذا. قديش قيمة الجهد اللي مطبق على العنصر هذا؟ الباور سورس هذا بيشتغل وبيعطي لك 2 ضعف هذا الباور سورس. إذا هذا عبارة عن فولتج كنترول فولتج سورس. اللي بالأحمر هذا نوع الديفايس. الحرف الأول مين اللي بيتحكم؟ المتحكم. طيب شوف لي الدائرة هاي، هذا إيش هو؟ فولتج سورس، إذا بتوقع في اس. طيب مين اللي بيتحكم فيه؟ 3 اي اكس، قديش بمر الثلاثة؟ إذا بقول كنترول كرنت كنترول فولتج سورس، سي كنترول كرنت فولتج سورس. النوع الرابع الثالث، هذا عبارة عن ايش؟ كرنت سورس، لأنه دائما في داخله سهم. مين اللي بيتحكم فيه؟ فولتج. إذا الحرفين الأخيران ايش بيكونوا؟ كرنت سورس. الحرف الأول حيكون في، إذا في كنترول كرنت سورس. وأخيرا كرنت سورس بيتحكم فيه كرنت، إذا كرنت كنترول كرنت سورس. الرمز اللي باللون الأخضر هذا اختصار لكلمة كنترول، والرمز الأول اللي باللون الأزرق هو نوع المتحكم المسيطر الآمر. مين هو؟ الفولت. هنا كان الكرنت، هنا كان الفولت، هنا كان الايش؟ الكرنت. ايه؟ هل لقيت ايش اللي اعيده؟ بدي اعيد واحدة منهم. هادي بسأل حالي سؤال، ايش نوع هذا؟ فولتج سورس ولا كرنت سورس؟ ديبندنت ولا اندبندنت؟ ديبندنت فولتج سورس لانه دايموند. طيب مين اللي بيتحكم فيه؟ تيار. اذا ايش بقول current control voltage source لانه هو voltage source. طب النوع الثاني، النوع الاول بطلع عليه ايش هو؟ voltage source. مين اللي بيتحكم فيه؟ فولت كنترول. اذا بقول في سي في اس. كيف بقراها؟ بقراها voltage control voltage source. دائما الحرف الثاني كنترول والحرف الاخير اس. اذا بضل الاول والثاني، الاول والثالث. example، الدائرة التالية if V2 is equal to 3 فولت find VL. انت بنظرتك الفاحصة بتطلع VL هي المطلوبة، هذه قد تكون مقاومة، قد يكون جهاز راديو، ايش ما بدك، ولكن لانه موصل على التوازي مع الديفايس هذا فالجهد هذا يساوي الجهد هذا. ولأن هذا الجهد هو عبارة عن dependent voltage source من النوع V control voltage source، قيمته بتعتمد على الثلاثة. يعني قيمة الجهد هنا قديش؟ إذا هنا ال V2 بيساوي 3 فولت، 5 3 ب 15. إذا قديش الجهد على ال VL؟ 15 فولت. واضحة الفكرة؟ إذا قديش الدائرة هذه اللي هي على اليسار بتعطي جهد على V2، الباور سورس هذا جهده ايش حيكون؟ 5 أضعاف. وهذا الجهاز حياخذ نفس الجهد اللي مطبق عن، لأنهم متصلين على التوازي. عشان هذا معتمد على هذا أخذ اللي هو الرسمة دايموند، ولأنه هذا فولتج سورس موجب وسالب، ولأنه فولتج سورس يعتمد على فولتج فصار اسمه VCVS، أي فولتج كنترول فولتج سورس. هناخذ مثال ثاني. الآن كرنت سورس وفولتج سورس. آسف أنا قلت كرنت سورس، لا مش كرنت سورس، هذا فولتج سورس وقيمة الفولتية تبعته 15 I2. هذا اللي فوق ديبندنت وبيعتمد على قيمة V1 اللي بيساوي 15 I2. إذا كانت I2 اللي مرة في الدائرة 1 أمبير، فقيمة الجهد اللي هنا 15 في 1 15 فولت، وقيمة الجهد اللي هنا 10. ولأنه متصلين أقطاب سالب موجب سالب موجب، فالفولتية الكاملة هي
حاصل جمعهم. لذلك هذا الديفايس من النوع current control voltage source، وقيمته 10 زائد في اكس بيساوي 10 زائد 15 في 1، هي الواحد بيساوي 25 فولت. هذا قيمة الجهد المطبق على اللوحة. العناصر اللي احنا تكلمنا عليها في الدائرة الكهربية زي ما انت شايف 4 بيمثلوا دائرة وفي داخلها سائد وموجب، دائرة في داخلها سهم. إذن هدول واحدة اسمها independent voltage source وواحدة اسمها independent. المجموعة الأولى هذه تصنف على أساس إنها active element، المجموعة الثانية تصنف على أساس إنها passive element. الأكتيف element تعطي باور، هذه لا يمكن أنها تعطي باور. الدوائر independent، أما الدايموند شيب dependent. هذا voltage dependent source، هذا current dependent source. dependent current source أو dependent source هو عبارة عن active element its value depends on or controlled by another element in the circuit. والdependent source يوجد منها 4 أنواع: ال VCVS وال CCVS وال VCCS وال CCCS. هذول اختصار ل current control current source، voltage control voltage source وما بينهما. مثال 1.7 في الكتاب: calculate the power supplied or absorbed by each element. كلمة element بالنسبة لك صارت مفهومة. ما هذه element؟ هذه element. كم element عندك هان؟ 4. الآن هذه الاليمنت إلها باور، هذه إلها باور، هذه إلها باور، هذه إلها باور. والباور إيش بيساوي؟ قيمة التيار في فرق الجهد. مظبوط ولا لا؟ الآن الباور سورس هذا إيش أعطالك؟ أعطالك تيار كهربي مقداره 5 أمبير، وفرق الجهد اللي مطبق عليه كام؟ والتيار انتقل من اللو إلى الهاي، إذا فولتج رايز. ولما يكون الفولتج رايز الباور بيكون بالسالب، لذلك الباور واحد المطبق على البطارية، على الفولتج سورس اندبندنت فولتج سورس هو ناقص اي في في بيساوي ناقص 5 بيساوي ناقص 100 واط. نيجي للعنصر الثاني، التيار ينتقل من الموجب الى السالب، فولتج دروب. 5 امبير في موجب 12 بيعطيني 60 واط. الديفايس اللي بعده، الاليمنت اللي بعده، من الموجب الى السالب، فولتج دروب، وقيمة التيار 6 في 8 بيعطيني 48. اما بالنسبة لهذا العنصر اذا كان هذا سالب فهذا سالب، اذا كان هذا موجب فهذا موجب، معناته التيار طالع من السالب الى الموجب، فولتج رايز. اذا 0.02 مضروبة في اي اللي هي وين الاي؟ اللي هي 5 امبير اللي هي بواحد، مضروبة في مين؟ مضروبة في قيمة اللي هو الفولتية المطبق عليها اللي هي 8 فولت. من وين جبت انا 8 فولت؟ لانه الجهد المطبق هنا هو نفس الجهد المطبق هنا، وبالتالي قيمة التيار 0.02 امبير مضروبة كذا، واخذت اشارة سالب. ليش اخذت اشارة سالب؟ لانه التيار رايح من السالب الى الموجب. بنلاحظ هنا لما بتجيب التوتال باور لازم يطلع صفر. ليش؟ ناقص 100 زائد 60 زائد 48 ناقص 8 اذا بيساوي صفر. اذا بنرجع للقاعده الاساسيه اللي اخذناها المحاضره اللي فاتت، انه سميشن للباور في كل عنصر من عناصر الدائره الكهربيه بيساوي صفر، بمعنى انه the total power supplied equal the total power absorbed. اوكي؟ طبعا هذه المسائل لاحظ نفس الامثله اللي حليناها جبت لكم مسائل عليها. هاي عندك قيمه التيار 9 امبير، هنا 5 امبير، هنا dependent current control voltage source. وهذه الدوائر مأخوذة من الكتاب، بدي اياك تحلهم في البيت وتشوف كيف حل كل سؤال. الأسئلة موجودة عندك في الكتاب، هي موجودة عندك في الدوسية، حتكون اليوم موجودة على موقع الأكاديمية لتحميلها. هيك بنكون خلصنا الوحدة الأولى. بتمنى تحلوا مسائل المحاضرة رقم 1، مسائل المحاضرة رقم 2،
مسائل المحاضرة رقم 3 هاي 7 مسائل، وعندي هنا 6 مسائل، هاي 13 مسألة. هدول تأخذوا من الكتاب من ضمن 66 مسألة، هدول اللي هم بينطبق عليهم شروط إنها بتلائمكم أو بتناسبكم. بننهي المحاضرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.